أحيانا إحنا في حياتنا نشوف أشخاص نحكم عليهم حكم خاطئ. شخص ما بيشي مو مريض، نشوفه من مرة هو مريض ونحكم عليه إنه مريض. أيام المشكلة إنه فعلا هذا الشخص يبين من برا أنه هو مريض، أو المشكلة من أنا يكون مريض محتاج إلى شفاء. ثاني أمر من الخارج أحكم عليه بس من خلال عواطفي، ما أحكم عقلي، كذلك يمكن أقول أنا مريض. وأحيانا أخرى نشوف شخص آخر هو مريض، لكن إحنا من برا نشوفه هو سليم ما بيشي. وهذه المرة المشكلة هو بي شخصيا، لأنه هو يصنع بعدم المرض، هو مرائي يظهر عكس ما في داخله. أمين؟ بكل الأحوال إحنا كلنا مرضى محتاجين للشفاء. إذا كانت أنا أفكاري خطأ عن هذا الشخص فأنا محتاج أن أشفى. مهما كانت حياتي، مهما كنت أنا إنسان جيد، مهما كان إيماني حلو، لكن محتاج للشفاء. هذا الشخص المرائي اللي يبين أنه هو عكس طبيعته يحتاج لشفاء. الشخص الآخر اللي يبين حياته أنه هو إنسان ما بيشي، لكن من برا نشوفه من الخارج هو مريض، يحتاج لشفاء. شنو الحل؟ نفتح كتبنا على لوقا 13 ابتداء من الآية 10 عدد 10 ونقرأ. راح نشوف في هذا العدد في هذا المقطع نوعين أيضا من المرضى اللي هو حكيت عنهم هسه. واحد من الخارج مريض مبين عليه، والآخر من الداخل مريض لكن ما مبين عليه. نقرأ بعدين نشوف الأحداث، نمشي وياكم خطوة خطوة. هو يكون بنفس الوقت تعليم ودرس، وبنفس الوقت رسالة واضحة صريحة ما تقبل أي نقاش. رسالة مباشرة مثل ما يقولون، ورسالة مو لك بس ولا بس إلي، رسالة لكل شخص خارج هذه الكنيسة أيضا. أنا راح أسميها رسالة لكل العالم. أمين؟ لوقا 13 ابتداء من العدد 10 احتراما لكلمة الرب. نقرأ. اللي عنده كتابة يفتح كتابه، واللي يريد يتابعها على المونيتور على الشاشة. وكان يعلم في أحد المجامع في السبت، وإذا امرأة كان بها روح ضعف 18 سنة، وكانت منحنية ولم تقدر أن تنتصب البتة. فلما رآها يسوع دعاها وقال لها: يا امرأة إنك محلولة من ضعفك، ووضع عليها يديه، ففي الحال استقامت ومجدت الله. فأجاب رئيس المجمع وهو مغتاظ، لأن يسوع أبرأ في السبت وقال للجمع: هي 6 أيام ينبغي فيها العمل، ففي هذه أتوا واستشفوا وليس في يوم السبت. فجابه الرب وقال: يا مرائي، ألا يحل كل واحد منكم في السبت ثورة أو حمارة من المذوبة ويمضي به ويسقيه؟ وهذه هي ابنة إبراهيم، قد ربطها الشيطان 18 سنة. أما كان ينبغي أن تحل من هذا الرباط في يوم السبت؟ وإذ قال هذا أخجل جميع الذين كانوا يعاندونه، وفرح كل الجمع بجميع الأعمال المجيدة الكائنة منه. آمين. هل نحن رؤوسنا نصلي كلمة نقول بارك الله على الكلمة وعلى الحاضرين. إلهنا القدوس مبارك اسمك يا رب. يا رب نشكرك من أجل محبتك يا رب. نشكرك يا رب من أجل كل ما كان في هذه اللحظة يا رب، في هذا اليوم يا رب، من ترانيم رائعة يا رب. رفعت قلوبنا إلى عرش النعمة يا رب، وكنت تستمع لنا بفرح يا رب. أنا واثق يا رب السماء كانت تفرح الآن يا رب. حان دورك الآن يا رب من أجل أن تكلمنا من خلال عبدك الماثل أمامك يا رب. المس كل شخص يا رب، إن كان محتاج إلى شفاء يا رب، كان محتاج إلى شفاء روحي أو جسدي يا رب، المسه باسم الرب يسوع. بارك كل شخص في هذا المكان يا رب. يا رب نضع كل طلبات الشفاء لقلبك بين يديك يا رب، تعامل معها يا رب. موضوعنا اليوم عن الشفاء يا رب، نحن واثقين يا رب نحن عند الطبيب الأعظم، نحن في المكان الصحيح يا رب. باسمك أصلي لك كل المجد من الآن وإلى الأبد. كان يعلم في أحد المجامع، وفي مكان آخر في لوقا أيضا يقول كعادته. في مكان موجود في لوقا 4 كعادته، معناته أن الرب يسوع كان يعلم بالمجمع دائما. وتعرفون أنتم اليهود يصلون يوم السبت، فهو المجامع موجودة كل سبت كان يسوع كعادته في لوقا 4 موجود. فإذا هذا يدل أنه يسوع كان يعلم في المجمع، وكان كثيرين يسمعون تعليمه. وإذا بامرأة بها روح ضعف
مرأة منحنية روح ضعف بها. روح ضعف، شو يقصد بها روح ضعف؟ إبليس عنده في رسالة أفسس يقول أجناد الشر روحية، إبليس عنده جنود يشتغلون. يجي عليك، يجي على أشخاص اللي يشوف أنهم يدخل بالمنافذ، يعطي واحد روح كسلان ما يقدر يحضر الكنيسة، يعطي شخص آخر روح نعاس ما يقدر بالكنيسة ينعس، يروح أي مكان ما ينعس، يقعد أي مكان حتى لو مؤتمر ما له علاقة بالكنيسة، مؤتمر عام خارج الكنيسة، يسمع الحكي، يطلع واحد يخطب، رئيس جمهورية يخطب يسمع، لكن بالكنيسة ينعس، روح غضب. قدام العالم حلو، هو بالبيت غضبان دائما، روح غضب، يخرب عائلته، روح بخل شوية، أحلى حياة روحية عنده، أحلى حياة بالإيمان عنده، لكن عطاء قليل، ما يقدر مو داخله. هذا الشخص حتى بدون ما يدري أنه هو مريض، بالمناسبة، ما يعرف أنه هو مريض عنده هذا المرض. هذه المرة يقول عنها روح ضعف. 18 سنة. اختلفوا كثير من المفسرين شنو معنى 18 سنة؟ وأنا واحد من الناس ما أحتاج أن أعرف شنو 18 سنة، يكفي إنه 18 سنة رقم كبير. أن شخص يعاني من مرض منحني. البعض منهم أشار إنه إبليس عدد اسمه موجود في سفر الرؤيا 13 6 6 6 وجماعة يقولوا 18 سنة، كل واحد عنده فكرة. بكل الأحوال 18 سنة فترة طويلة أن يكون واحد يعاني من هذا المرض. منحنية. جنة امرأة روح ضعف 18 سنة منحنية. من الخارج هذه المرأة واضحة مثل ما قلنا. واضحة من الخارج إنه هذه مرأة مريضة. واليهود كان عندهم طبيعة، حتى نعرف، احنا قلنا شوية درس تعليم ونفس الوقت هي رسالة. اليهود كان طبعهم لما شخص فقير يقولون عليه هذا عليه اللعنة. لما شخص مريض بس شيء عنده يقولون هذا ملعون. يا اما اجداده يا اما ماخذ من ابائه لعنه من الله. كانوا ينظرون انه الشخص اللي الله راضي عنه هو مبارك، ما بيه شيء، صحته حلوه، غني. منين جت هاي الفكره؟ اجت هذه الفكره اذا كل الانبياء كل الملوك اللي حكموهم كانوا اغنياء. ابراهيم كان غني، عنده عبيد، داود كان غني، لا فعرفوا انه بركه الله بين هؤلاء الانبياء وهم اغنياء، بنوا هذه الفكره الخاطئه وهم مستندين على كلمه الله. من خلالهم انه الملعون يكون يا اما مريض يا اما فقير، والغني هو ما ملعون. فهذه كانت فكرتهم. فاليهود لما قالوا اللعنه بعض المفسرين، انا حتى اكون امين وياكم وانا بحثت كثير عن هذا الموضوع. حتى شارك به اخوي القسيس جارة. بعض المفسرين والاغلبيه تقريبا اكثر من 80% قالوا هذه المراه هي غير مؤمنه، لكن مداومه تيجي على الكنيسه، متعوده كعاده تيجي للكنيسه. بعض المفسرين او واحد او اثنين، واحد منهم معروف جدا ويليام ماكدونالد، يمكن القسيس يعرفه ولا لا، قال هذه مؤمنه حقيقيه. هو مستند على كلمه واحده، لما رجع يسوع قال ابنه ابراهيم. وانا حتى اكون منصف على هذه المراه ويا هذه المراه، حتى لا اكون ارهنها مثل ما يقولون، حتى اكون منصف، شفت انه ماكو اي دليل انه هذه المراه غير مؤمنه. بحثت انه كيف ابحث عن هذه المراه هي مؤمنه ولا لا؟ واللي عندها هو مجرد الم او ظهر او خلينا نقول مرض جسدي فقط. لو واحد غير مؤمن وهو منحني بشكل ما يقدر يمشي، يجي للكنيسه وهو غير مؤمن. صدقوني مؤمنين جرح بايده يسوي الحج حتى ما يجي. يبقى اسبوع اسبوعين، ليش ما تجي؟ مو هاي ايدي وراح للدكتور، يرجع من الشغل الساعه 3، ليش ما تجي؟ وتعرف لما ارجع لما اوصل بالبيت لما يسوي هوسه لما هو كل هاي الشغلات اللي لما نخلصها ربع ساعه. هو خلصها ربع ساعه، الساعه 6 فارغ. تدري لما اجي لما اقعد لما يخلي قدامك لما هذه المرة اذا كانت غير مؤمنه منحنيه تجي للكنيسه وتجي للهيكل للمجمع. هذه المرة اذا كان ننظر في الناس لها انه هي ملعونه، مو راح تختفي من الناس وتختفي تظهر قدام الناس تجي للكنيسه. هذه مرة لو كانت غير مؤمنه كان المسيح سألته مثل ما سأل الباقين، أتؤمنين؟ ما سأل هذا السؤال. هذه المرأة لما شفيت المسيح ما قال اذهبي إيمانك بشفاك، هذه كلها أدلة صالح المرأة. يسوع بالناصرة ما قدر يعمل أي معجزة شفاء إلا عدد قليل يقولون. يسوع ما يعمل في بلدته في الناصرة معجزة
الكتاب يقول لقلة إيمانهم بعدم إيمانهم، ما عندهم إيمان، يسوع يقدر يشفيهم لكن يريد إيمانهم. بينما هذا الكتاب يقول عنها فاستقامت في الحال، في الحال استقامت، إيمانها موجود. وأنا أي كلام تفسر ولما قال أن هذه المرأة كانت مؤمنة لكن مرضها كان مرض جسدي. إذا هذه المرأة كان جسدها سقيم لكن قلبها سليم. نسميه سقيم يعني مريض حتى يكون عليه القافية والوزن. كان جسدها سقيم لكن قلبها سليم. كل هذه الأدلة والناس يقولون عنها أنها غير مؤمنة. كل هذه الأدلة أنها هذه امرأة مؤمنة لكن الناس يحكمون عليها من الخارج. احنا اليوم أنت كمؤمنين أحكي، شنو الناس اللي يشوفوه بيك يحكمون عليك أنت غير مؤمن؟ رغم حياتك حلوة، رغم أنه أنت مؤمن، رغم أن عطاك حلو بالكنيسة، لكن عندك شيء أنت في الضعف في حياتك أنت ما منتبه عليه. بدون ما تجاوبني، أكو شيء في حياتك يخليك أنت منحني روحيا بشغلة معينة، مو شرط إلا يكون هو يؤثر على خلاصك. أنت مؤمن حلو، أنت مخلص، أنا واثق، لكن أحيانا أخطاء في حياتنا ممكن ما تأثر على خلاصنا. لكن بين قدام الناس انك انت غير مؤمن، بعد ما تطلع انت من المكان اللي انت قاعد فيه، شوف واحد يحكي وراك يقول لك هذا يقول عنه مؤمن وكلامه كله بالايمان، شوف الحركه اللي سواها، انت يجوز عنه غير قصد، او يجوز هو طبع بيك انت بدون ما تعرف. شنو اللي يخلي الناس يحكمون علينا من الخارج انه احنا غير مؤمنين؟ مثل هذه المراه المسكينه، لانه منحنى يحكم عليها غير مؤمنه. يقول الكتاب عنها لا تقدر ان تنتصر، رغم ان قلنا هي مؤمنه. حاول بجهودها ان تعالج جسدها. 18 سنه ما قدرت. اكيد راحت لاطباء ما قدروا. حاول بجهودها الخاصه. يمكن راحت لاطباء غلط. واليوم انت في يوم من الايام حاولت ان تعالج نفسك. شفت انت عندك نقطه ضعف في شغله ما صغيره في حياتك، شفت انه اعطاك قليل بالكنيسه، وارجع واقول حتى لا تفهموني غلط، انك انت احلى مؤمن، حياتك الروحيه حلوه. نقابل نفسك انت ممكن في صلاتك احيانا ما تصلي هوايه. هذه كثير من عندي ضعفات انتبهت عليها وحاولت ان اعالجها، واكيد انا وحدي ما قدرت، اطلب معونة الرب. فانت يوم صار عندك مثلا خلينا نقول عجز او خلينا نقول تتهاقل ان تجي للكنيسه، شخص ما شخص اخر يجي للكنيسه حلو، لكن مثلا ما يقدر يفتح الكتاب يقرا. هذه الارواح الضعف اللي تكون عندنا ابليس يستغلها. هذه نقاط الضعف لا تستهينوا بها. في نشيد الانشاد آية حلوة جدا، يقول احذروا الثعالب الصغيرة. احذروا الثعالب الصغيرة. الثعالب الصغيرة تدخل بالكروب يقول يدمرها. انت بسوي حقل حلو، انت باني حياتك حياة حلوة ايمانية، بيتك حلو، حياتك الروحية كلها حلوة، ومسيج حواليها سياج رائع جدا، سياج متين. لكن وانت ثغرات صغيرة انت ما منتبه لها. أو حتى مرات تنتبه عليها وتستهين بها. يقول احذروا الثعالب الصغيرة، هذه الثعالب تدخل منها. الثعلب الصغير إذا دخل بعد ما يطلع، لأنه راح ياكل ويسمن ويكبر، وهذا الزرق الصغير بعد ما يخليه يطلع. فلا تستهين، حياتك أنت حلوة، أنت مؤمن صح، لا تقول أنا ابليس ما يحركني. أنا محصن بالرب يسوع. أنت مؤمن لا تقول أنا ما أتمرض، ممكن تتمرض. ممكن مرض قوي يصيبك تخليك تنام لك 6 أشهر، وأنت مؤمن. لا تستهين بالامراض، لا تستهين بالضعفات الصغيره. لكن المشكله تحاول تريد انت تقاوم ابليس وحدك. تقول لا لا انا راح احاج هذا الموضوع بعد ما اسوي هذا الشيء. لا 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 لا. ابليس اذكى منك ومني. ابليس ذكي جدا جدا جدا. ويعرف نقاط ضعفك اكثر منك انت. ويعرف انت شنو مشكلتك اكثر منك انت. صلاه باسم الرب يسوع. باسم الرب يسوع. اليوم حلقوا نقاط ضعف في حياتك. كل شيء منحني في حياتك اليوم يستقيم، حتى لو كان الانحناء صغير، باسم الرب يسوع. كل انحناء في حياتك، في عملك، ممكن عملك يأثر عليك، باسم الرب يسوع. في عائلتك، علاقتك مو حلوه لزوجتك، حياتك الايمانيه حلوه لكن انت بالبيت مو حلو. بالبيت عندك مشكله، عندك ضرب مثل ما قلت، روح غضب، باسم الرب يسوع تحل كل رباطات ابليس في هذا اليوم. امين؟ امين. رآها، دعاها، فشفاها. هللويا. وسط البشرية كلها. رعاها، دعاها، فشفاها. لكن في هذا المقطع اكو جملة لازم نذكرها. دعاها فلبت الدعوة هي.
لازم يلبي الدعوة. رآها دعاها فشفاها. شلون شفاها؟ لما دعاها يقول وضع يده عليها، إذا هي قربت، إذا هي لبت الدعوة. الكتاب ما يقول هي اقتربت، لكن واضح لما دعاها بعدين يقول الكتاب يضع يديه عليها، يعني لما وضعت فهي اقتربت عنده. كان يترك المرأة على سطح، إن كانت هي مؤمنة أم كانت غير مؤمنة. سؤال اليوم موجه إليك، وأنا قلت هذه رسالة لكل العالم. سؤال اليوم موجه إليك أنت اللي تشوفنا باليوتيوب ممكن أو بالفيسبوك الخارجي. كم مرة رب دعاك وأنت ترفض؟ كم مرة جاتك الفرصة أن تخلص؟ إذا كنت أنت فعلا مخلص، كم مرة جاتك فرصة أن تصلح نفسك، أن تقوم الإحناء اللي في داخلك؟ وإذا أنت كنت غير مخلص، أنا أنظر فوق للكاميرا، إذا أنت كنت غير مخلص فالدعوة مفتوحة دائما لك، اليوم أن تخلص. الكتاب يقول اليوم إن سمعتم صوته فلا تقسوا قلوبكم، اليوم إن سمعت صوت الرب لا تقسي قلبك. هو الآن يوم خلاص، شوف هو يوم لكن يقول الآن. يعني اليوم يبدأ من أول دقيقة منه، لا تنتظر أن اليوم تخلص. فرعون قال لموسى غدا نصلي فيه. الآن اليوم 24 ساعة، لكن الكتاب يقول لك الآن، لأن أنت ما ضامن بعد دقيقة أنت موجود ولا موجود. هو ده الآن يوم خلاص، إن سمعتم صوته فلا تقسوا قلوبكم. كنا أمام امرأة قلنا عنها من برا خارج جسدها مريض لكن قلبها. نشوف أنه الروح القدس يقدم الأحداث من امرأة منحنية مسكينة إلى شفاء ومجدة الله، استقامت ومجدة الله، إلى إنسان آخر مريض. نقطة تحول، كأنه يتركون المرأة ويتحولون عند هذا الشخص الجديد اللي هو قلنا عنه الشخص الآخر هو رئيس المجمع. قبل لا أحكي عن هذا الموضوع خليني أحكي لك قصة حلوة. مرة واحد راح للدكتور، فالدكتور قال له أنت تشفى ما عندك شيء لكن تسوي كل التعليمات اللي أنا أعطيك إياها. قال له أوكي، أعطاه نظام التعليمات مثلا قال له تبغى البيت وقال له وتاخذ وهذا الدواء تاخذ منه ملعقتين يوميا. راح للبيت وما أخذ الدواء. جو الأولاد قالوا له أنت ليش ما أخذت الدواء؟ بابا زوجته قالت محاولة أن أدخل الملعقة بالدواء بس ما دخلت الملعقة بالدواء، الدكتور قال لي أخذ من الدواء معلقتين. الدكتور قال تسوي كل اللي أنا أقول لك عليه. فيقول الدكتور قال لي أخذ من الدواء ملعقتين وأنا أحاول أن أدخل الملعقة لكن متى تدخل الدواء؟ لأنه فتحت الدواء صغيرة. الأولاد قالوا بابا الدكتور يريد منك أنت تشفى، مو أن تطبق كلماته حرفيا. الغاية انك انت تشفى، حتى لو انت اضطريت ان تكسر الدواء وتاخذ منه الدواء اللي بداخل وتجربه. قالوا مشوا على عقله، هو ما يريد ياخذ الدواء. هو تحجج بكلام الدكتور وما يريد ياخذ الدواء. تشوفون الربط؟ انا راح اربطكم بهالموضوع. بعدين راحوا اتصلوا بالدكتور، قالوا خلينا ناخذ على هواء على فكره. فاتصلوا بالدكتور، الدكتور قال خلوني احكي معه. انا احكي شوي احكي فلسطيني مشان اخونا الياس. خليني احكي وياه. حكى الدكتور قال له دكتور انا غايتي انك انت تشفى مو غايتي ان تطبق كلامي حرفيا. فانت لازم تاخذ الدواء ممكن تصب بها الطريقه هذه في الملعقه وتاخذ منها. قال انت من يثبت لي انت نفس الدكتور اللي حكيت معه الصبح؟ تحجج، هو ما يريد يشفى، يعاند، رافض. هذا الشخص راح نحكي عنه هسه، رئيس المجمع. من الظاهر مو مريض، من الظاهر كل الناس ينظرون إليه هو إنسان مؤمن بينما هو متدين. كل الناس يقولون معقول هذا رئيس المجمع يكون مؤمن؟ لكن رب يسوع وحده يعرف من اللي مؤمن من اللي غير مؤمن. رب يسوع ترى إيمان هذه المرأة وشفاها نفس اللحظة. نشوف هنا نشوف أن هذا الإنسان متمسك بالحرف يوم السبت. اليهود كانوا متمسكين خاصة رؤساء المجمع والهياكل وبعض اليهود أيضا ماشيين على هواهم متمسكين بالحرف اللي قلنا عنها هسه الدكتور يقول لي لا لازم أشرب بها الطريقة هذه. متمسكين بالتقاليد، حاسبين إنه هذه التقاليد راح تخلصهم. أشخاص معاندين، أشخاص يضعون
وضعهم يعني يضعون نفسهم مكان الله، يحكمون على كل شخص هو خاطئ، يقعد في مكان ما عجب اي شخص. انت هذه قعدتك حرام، انت هذه حلال، انت هذه غلط، هذه حرام، هذه كانت حياتهم. لازمين الشريعه، لازمين الناموس، يمشون على الناس انت غلط، انت صح، انت حرام. لا تصفق لا ترقم كما يكون بعض الناس. ماخذين كل الناس كلهم على اساس انه هو صح. من الخارج متدينين، هذا مرض تدين، مرض او خلينا نسميه وهم الايمان، لكن هو ما يدري انه هو مريض. يقول الكتاب اجاب مباشرة بعد ما شفى ومجدة الله، أجاب رئيس المجمع. وين الآيات؟ يقول أجاب. طب هو وين السؤال؟ صح؟ أبو السؤال، أحد سمع سؤال من الرب يسوع؟ الرب حتى يمكن ما تكلم، وضع يديه. يقول أجاب رئيس المجمع. طب وين السؤال؟ السؤال موجود، السؤال مستمر من الرب يسوع من زمان. في لوقا أكثر من مرة يذكر، خاصة لما الرب يسوع كان يشفي أيام السبت، كان عنده سؤال يمشي دائما به مستمر. أي حل الشفاء في يوم السبت؟ كان يسأل هذا السؤال. أي حل الإبراء في يوم السبت؟ أي حل الخير، فعل الخير عن فعل الشر في يوم السبت؟ هذا سؤال مستمر على كل يهود، على كل رؤساء الكهنة كانوا موجودين ذاك الوقت. فلذلك يقول الكتاب أجاب، بينما هو ما في سؤال، لكن كأنه حس هذا الإنسان أنه الأسئلة يعني الأسئلة مستمرة ويسألون بها دائما اليهود، ولما الرب يسوع يشفي يوم السبت فهو كأنه يتحدى الكهنة ويقول لهم أنا شفيت يوم السبت، شنو ردكم على هذا؟ لمرحلة عندنا أحيانا أشخاص يجيبوننا على أسئلة إحنا ما سائلينها، والإخوة اللي يدخلون على الفيسبوك واليوتيوب والشغلات يشوفون. مرة واحدة من الأخوات مؤمنة رائعة في أحد المواقع كتبت آية الوصية لا تصنع تمثال ولا أصنام ولا تسجد لهن ولا تعبده. آية من الكتاب المقدس نزلتها في الفيسبوك، آية طبيعية مثل ما أي آية تنزل. واحد من اللي كتبوا لاحظ ايش كتب؟ نحن لا نعبد الأصنام. وين السؤال؟ منو قال لك أنت تعبد الأصنام؟ هي آية نزلت مثل هذا رئيس المجمع. الرب يسوع ما سأل أي سؤال، أجاب. نحن لا نعبد الأصنام، ومن اتهمك انك تعبد الاصنام؟ لكن انا اقول لك انت تعبد الاصنام. لانك مثل ما يقولون المصريين اللي على راس وضحى يحسس عليها المصريين، احنا نقول اللي بيعبى فاره مدري شلون، هذا المثل مو؟ معزه؟ يا لا تصنع تمثال ولا تسجد للتمثال. نحن لا نعبد التمثال، ومن اتهمك انت انك تعبد التمثال. ومن اتهمك انت يا رئيس المجمع بشيء، نسالك السؤال. ليش انت غاضب؟ ليش انت متضايق من شفاء هذه المرأة؟ يوم السبت بالنسبة لليهود، حتى نسوي شوية درس تعليم، السبت بالنسبة لليهود يوم مقدس جدا. تخيلوا انه الاشخاص وصلوا مرحلة انهم قاموا او بلشوا ما يطبخون يوم السبت ولا يشعلون النار، حتى لو بردانين ما يشعلون النار. عبادة للحرف، تدين واضح، يتمسكون بالحرف ويتركون روح الحرف. بينما الرسول بولس في رسالة كورنثوس يقول الحرف يقتل انما الروح يحيي. الله يقول انا اريد رحمه ما اريد ذبيحه. هذه الذبيحه شو اسوي بها؟ انت حافظ دارس الكتاب المقدس وحياتك ما بها محبه، وش اسوي بها؟ انت مريض، حياتك ما بها محبه، وانت هذا الكتاب حافظه صم. يقف يقال لك رساله يعقوب كلها يقولها من البدايه للنهايه، حياتها ما بها محبه، حياتها ما بها رحمه. رب يسوع شو يسوي بهذا؟ شو يسوي بالذبيحه اللي انت تقدمها؟ ما يريد رحمه لا ذبيحه. مره يسوع ذكر لهم في متى 12 وهو من نفس الموضوع، يحكي عن السبت. قال لهم داوود، تذكرون داوود لما دخل الهيكل واكل من خبز التقدمه الذي لا يصح الا ان ياكله الكهنه؟ يذكرهم ماذا صار داوود؟ ظل مبارك، ظل الله يساندك في حروبه، ظل منتصر دائما، ظل حتى صار محبوب عند الرب. عبدي داوود عبدي داوود. حتى سليمان كان لازم يتعاقب، ما تعاقب من اجل داوود. سليمان لما اخطا قال انا من اجل داوود انا راح اعاقبه. حتى صار عندنا احنا نقول بالعراقي صار عندك خاطر عند الرب، الله قام مسوي له خاطر لداوود من كثر ما يحبه، رغم انه كسر الشريعه. خبز التقديم وما تاكل منه كسر الشريعه، كان جوعان اكل. الحرف يقتل. نريد رحمه لا ذبيحه.
سؤالي لك اليوم، إذا رحت يوم أنت المحكمة وطلب منك الحاكم أن تحلف، لا تنسى، رب يقول لا تحلف البتة، وشهادتك هذه كانت راح تطلع مجرم براءة، تحلف لو ما تحلف؟ راح تتمسك بالحرف القاتل ولا راح تلجأ إلى روح الحرف المعين؟ هذا صراحة يطلع بريء. سؤال إذا أنت حابب تجاوب عليه جاوب بينك وبين نفسك، إذا ما حابب أنت أيضا أنت مخير. هناك حقائق واضحة في حياة هذا الإنسان، حقيقة واضحة. أول شيء، هل أنت إنسان كامل؟ الكتاب يقول ماكو إنسان كامل، كلنا نسعى إلى الكمال، كلنا نريد احنا نسعى إلى الكمال، أنت إنسان كامل، هل أنت الوصايا العشرة حرفيا مطبقها؟ هل عمرك ما اشتهيت شيء؟ ما اشتهيت، ما عندك شهوة، ما نظرت إلى امرأة؟ هل أنت كامل في كل شيء حتى متمسك بهذا السر؟ ولا هو بس منظر من الخارج تبين للناس أنك أنت مؤمن؟ أنا أقول هذا إنسان مريض. أنا هو قصده أنه بس يحارب يسوع، لأنه أخذ الأضواء من عندهم. هذه الأضواء كلها بتسلط على رئيس الكهنة، خلينا نقول المركز، السلطان، الرئاسة، وجرب يسوع بكل تواضع ويشير المعجزات قدامهم، حسوا أنه الكراسي اهتزت. يسوع قال لهم يا مرائي ألا يحل كل واحد منكم، شوف لاحظ، يا مرائي بالمفرد، يقول أنا رئيس المجمع، بعدين يجاوب يحكي للكل بالجمع، ألا يحل كل واحد منكم ثوره وحماره يوم السبت؟ يا مرائي، هذا مرائي. لكن اللي موجودين ايضا كانوا يأيدون، لان الكتاب يقول الذي كانوا يعاندون، يعني كانوا اشخاص يأيدون هذا الرئيس المجمع. فقال انتم ما تحلون ثور مالكم؟ تريد رحمه للحيوان يوم السبت، ما تريد رحمه لهذه المرأة؟ شو هالمراءة هذه؟ لانه هذا ثورك انت تريده يشبع، لانه هذه المرأة ما لها علاقه بعيده عنك، ما تريدها تروح في يوم السبت. يقول رئيس المجمع هي 6 ايام، هاتوا تعالوا واستشفوا بيها. هذه مرة 18 سنة يمك. وين ال6 ايام مالتك اللي تشفي بيها؟ 18 سنة لو ضربناها في 360 يوم راح يصير عدد 6000 واكثر يوم. هذه 6000 يوم امامك، وين شفائك؟ وين طقوسك؟ وين ناموسك؟ وين شريعتك؟ وين شريعة موسى؟ اشفت هذه المرأة المسكينة؟ 18 سنة، هي 6 ايام تعالوا. طب هاي مرة كانت العمر كلها تيجي عندك. شفيتها في يوم من الايام؟ قدر ناموسك، قدر شريعة موسى تشفي هذه المرأة؟ أنت يا من متمسك بالطقوس والتقاليد من الخارج أنت صح، ومن داخل قلبك سقيم، مثل ما قلنا المرأة كانت من جسمها سقيم وقلبها سليم، لكن هذا الرجل جسمه سقيم، جسمه سليم لكن قلبه سقيم. ليش كل يهودي يسوي ختان يوم السبت؟ تعرفون؟ الختان مسموح يوم السبت؟ وليش تكسرون السبت بهذا الموضوع؟ تعرفون شو يقصدون بالسبت؟ انه يعني العمل ما يصير؟ اي عمل، اي فعل تسويه بايدك تنتج منها شيء اخر. يعني لما انا الحطب موجود، لما انا اشعل شيء صار نار، انا انتجت شيء بهذا العمل، انتاج لعمل اي شيء. يعني هذا المي اذا حطيته على البلاط ما في اي مشكله، لكن اذا رميت على التراب صار طين، هذا يعتبر عمل. حتى تاخذون فكره شنو معنات العمل عند اليهود. فهو ما يشعل، ما يطبخ، ما يسوي نار، هذا العمل عندهم. فهو يختتم، الاختتام يصير عمل. تعرفون كل زين الختام شنو؟ حد ما يعرف شنو الختام؟ ما تعرفون الختان شنو؟ منو ما يعرف الختان شنو؟ الختان ها؟ لا، هو شنو معناه الختان؟ كلمة الختان معناه احنا بالعراقي نقول الطهور، طهر الطفل. اوكي؟ هذا شيء مو عيب، هذا كلمة الرب هذه معناتها الطهور. الطفل لما هو صغير يودوه يوم الثامن يودوه الختان، فإذا صارت يوم السبت يودوه يسوون الختان. ليش ما تقولون هذا يوم السبت؟ إذا هو يكسر الشريعة من أجل تنفيذ الشريعة. كسر الشريعة هو. وانت يا رئيس المجمع اذا كنت انت مريض في يوم السبت وبحاجه في نفس اللحظه الى شفاء،
ورب يسوع شفاك، شو قدر؟ كان اعتراضي؟ اكيد ما كان اعتراضي. المسيح ما سوى شيء. المسيح مجرد لمس المرأة، ما تكلم. والكلام مو حرام يوم السبت، هم يتكلمون كلام. لكن الشغله الحلوه اللي هو نفسه رئيس المجمع ما انتبه عليها. شنو معنى كلمه السبت؟ ترجمه الحرفيه. الترجمه الحرفيه لكلمه سبت الراحه. يوم السبت يعني يوم الراحه. ورب يسوع كان يسال وسؤال مستمر. أيحل الشفاء في يوم الراحة؟ أيحل الإبراء في يوم الراحة؟ أيحل الراحة في يوم الراحة؟ إلا يجي نقربها يعني. راح نقربها. إذا أقول لك معا أيحل اللعب في يوم اللعب؟ أيحل الجلوس في يوم الجلوس؟ أيحل العمل في يوم العمل؟ أيحل الشفاء في يوم الراحة؟ إذا الشفاء مو راحة، شنو هو الراحة؟ رب يسوع يسألهم الشفاء في يوم السبت اللي هو معناه الراحة. إذا مريض بالراحة يوم السبت، كيف راح الراحة؟ إذا قلت لا، فأنا أقول لك أنت وأنت اللي محتاج شفاء قبل هذه المرة اللي أنا ولدت الدعوة شوفية. الكتاب يقول الباقين بعض اللي موجودين فرحوا، اللي كانوا يعاندوا أخجلهم موجودة. بعدين وظهر من البعض منهم حتى آمنوا بالرب يسوع ومجدوا الله ومجدوا الأعمال الكائنة. اليوم أنت معاند. عندي اليوم رسالة واضحة، أنا جبت رسالة عالمية للكل مو بس لهذه الكنيسة. كان عندك أنت مرض جسدي تعاني منه سنين، رسالتي اليوم الحل هو يسوع. أنت يوم تشوفنا باليوتيوب، إذا كنت أنت مريض جسديا أو روحيا، الحل هو يسوع. رسالتنا اليوم الحل هو يسوع. عنوان الوعظة هو الحل هو يسوع. أنا حتى ما أفقد يعني نقول حلاوة الوعظ، خليت العنوان آخر شيء حتى نشوف كل هاي الأحداث ونتساءل ايش راح نسوي؟ دائما أحيانا نحن في خبصة الحياة هذه ما نلجأ إلى يسوع. أنا واحد من الناس هواية مرات فكرت في مشاكل، يمكن أفكر كل الناس إنه راح يساعدوني في نفس اللحظة وأنسى الرب يسوع. الحل هو يسوع. بعيد عن الرب أنت؟ ضايع في هذا العالم؟ الحل هو يسوع. عندك مشكلة في عملك؟ مشكلة في ظروفك المادية؟ الحل هو يسوع. مشكلة في جسدك؟ الحل هو يسوع. الأطباء عجزوا عن شفائك؟ الحل هو يسوع. عندك ضعف انحناء بسيط؟ الحل هو يسوع. بعيد عن الرب، الحل هو يسوع. الحل هو يسوع. يسوع آخر تربية قلناها، قررنا اسم يسوع بها. باسم الرب يسوع. أصلي اليوم حل كل الرباطات الكويسة. باسم الرب يسوع. آمين.